نقول لكم على خبر انه ناوي نزوج كواكب بنتي، تعرفوها؟ اي نعرفها. شكون هو الشاب المحظوظ اللي باش يتزوج الانسة كواكب؟ الامير قوس من مملكة الكون. وقوي سعدك يا عروسة. زيني عسكري قماصتي. قوي سعدك انت العروسة. عرس الهانة ورقاد الجبان. ويقوي سعدك، قوي سعودكم الكل ان شاء الله، قولوا امين يا رب. يا بنتي عرسك 7 أيام و7 ليالي مرسومات. يقوي سعدك يا عروسة، يقوي سعدك يا عروسة. جاكو ça va؟ حلاوة جوك باهي؟ ça va. واه منين تعرفها؟ جاكو عشيري ولد حوم تشبيه. ولد يا بنتي شوف ديما تغلط فيا يا ولدي. طفلة هذيك، طفلة ما ريتهاش، طفلة هذيك شوف محليها، محلى زينة محليها. تشوفها بالنيونوك كي تظلي كي تبدا بالنيونوك تشوف فاش تولي اسمها جليلة. اختينا وين نجموا هالعقار؟ انا راجلي ماهوش تونسي. منين براني؟ لا مالا كيفاه؟ فهو يجي vacances هكا هو، ف voilà تقلق واللي خفت منه انا صار تقلق وما عادش يحب يقعد في تونس. مالا راحة بنيتي ويلزمني انا نخرج معاه. يعني سيي باش تعرسي وتمشي؟ ما عرفتش. انا بالنسبة لي انا راهو راجلي قبل الناس الكل. دعمت الحكمة الاسلامية. هو السند، هو هو الفرحة، هو السند، هو كل شيء. يلا عالبوري. و déjà قاعدين نحضروا في الاوراق ان شاء الله باش نسافر وكهو. عزيزه احنا فرحنا باللي كلي بعناك اللي قال لي. Bon برشا بعثوا لي des messages خويا ما تخرجش من تونس، معناتها تونس كان تخرج منها انت راهو بالحق باش تقعدوا ناقصين، باش تنقصوا برشا ومحتاجينك نحن كل شيء. اما انا راهو désolé للناس الكل، حتى للشعب التونسي désolé اللي انا ما عادش نجم نقعد نعيش في تونس. قرار خذيته انا وحبي انه نحن ما عادش نجم نقعد في تونس. وناس اللي بالحق تبعت لي في ال messages اقعد ومحتاجينك وكل شيء، انا عمري ما خنت بلادي وقاعدة برشا مع بلادي، اما توا القرار ما عادش نجم، لا انا لا اللي معايا نجمو نقعدوا في تونس. Adieu adieu et ferme la porte derrière toi. واو مدام واش ينطق. نحبكم برشا اما للاسف هذيك بلادنا وما عادش نجم نقعد بالحق. يا صاحبي تكذب عيني عينك، نقول لك حاجة يحب يعمل ال buzz راهو يكذب. وميرسي للناس اللي قالت لنا لا ما تخرجوش، معناتها خسارة كبيرة للبلاد، mais هو هذاك هو اللي صار وقرار ما نجموش نرجعو فيه. نحبكم برشا اما يلزمنا نخرجوا من هالبلاد خاطر مانيش لاقي حريتي جملة. اما انا نطلب منك حاجة برك، ما تغيبش علينا. انتم خسرتوني، خسرتوا معناتها بالحق خسرتوا تاريخ تونس. يا شنع الشناع. جبتوه لرواحكم كما يقولوا فيها، اعطيت برشا للتوانسه. ها شيء ظهر وانا نخضر من غير ما تقول. سلام ça va؟ الحمد لله عايش الزين. كنت نتفرج في الصريف. عايشك عايش حبيبي. وين ماشيين؟ ما عادش نقعد حبي في تونس c'est bon والله ما عادش. جوك وحده فماش منه جوك في تونس كاملة. C'est bon والله ان شاء الله. خليها على كيفها تحب تبدل. الحق تونس الكل خسرتني déjà. يعطيك دود. سامحنا كان قلقني. لا sans problème، مرحبا بيك، عايشك عايشك merci beaucoup، عايشك bonne nuit merci عايشك. Voilà تونس الكل ما همش مصدقين باش يصير. خارجه منها تونس ما عادش رجعت لها، وكلمه بلا ما تجيب بلا، وخلي كل واحد يعرف ما يصلح بيه. هذه بلاد، هذه بلاد. انت دخلت فيها؟ هاني داخله تو داخله. عايشك يا عايشك، vraiment ال centre نتاعكم يهبل، مشره على الاخر على الاخر على الاخر، حتى سي حمادي راجلي كي شاف تصاور على ال page نتاعكم. ايوا احلام بنتي عملتها لي. تبارك الله عليها تبارك الله، عاد قال لي حلو برشا.